الله الله بالشباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. رجعنا وياكم فيديو جديد، ما شاء الله تبارك الرحمن. نبدي وياكم من ام كريمة، وبدا موعد تفقيز ان شاء الله خلال هاليومين تفقس. وهاي الكتاكيت صحتهم خير من الله، صح ديلهتين. هو الجو حار، اعطيناهم وجبة مال خضورات على كرافويس على مدري شنو. تعالوا نراويكم الاخبار الحلوة اللي صارت، صارنا وين ما مصوريها ولا راويلكم اياها. تعالوا اراويلكم اياها. شنو اول خبر عندنا؟ ما شاء الله تبارك الرحمن، اما بنعمة ربك فحدث. نورنا الزعيم مالت من؟ مال هذا البطل، اللهم صل على محمد وآل محمد. واذا تتذكرون عندنا هاي البطلة السبع مالتنا الحمراء، هم طلعت لنا انتاج ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا واحد وهذا اثنين، وهاي اللي يسأل على هالبيضة شنو وضعها؟ هاي البيضة مالت من؟ مال الحمر. ذن شوفوهن قدامكم، بيضتين بسرعة بس ما لحقنا، تلحقت يعني، تدرون انتم ما يعيشن عندها، فاحنا جبنا زرقنا هنا وحدة وهنا وحدة. ما شاء الله تبارك الرحمن، اما بنعمة ربك فحدث. وهذا الزعيم مالتنا هنا، وهاي العروسة جبناها للفحل. ومثل ما تلاحظون عندنا هذا، شوفوا هذا طلع، هذا من ابهاته، هاي امه وهذا ابوه. هاي هنا يكتلن هذا الفرق، حرامات خطية. روح هيك لاني ما شاء الله تبارك الرحمن، لاني زعاليهن. اللهم صل على محمد وآل محمد. وهاي العروسة مالتنا ما شاء الله، وهاي الطيور مالتنا صحة خير من الله، وهاي هنا كذلك صحة خير من الله. خوش شباب، الجو حار، بدنا نحافظ عليهن، نعطيهن بروتينات وياهن، كرافيس على خيس نجيب لهن. تمام. وهنا شنو عندنا؟ هنا شنو عندنا شباب؟ مثل ما قلنا لكم هنا الفناجس ما شاء الله تبارك الرحمن، خير من الله صار عندنا انتاج بيهن. نرجع ونقول لكم حنطلع من عندنا. شبابنا الحلوين، اخوتي الطيبين، لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد من قناة اخوكم محمد باسم الشطي. تحياتي.